انا حطيتها دوك نفرغو في هذا السني. الروز راهو واجد، فرغوه من بعد هكا. الروز اللي يحب يدير بهذاك ال bol تاع الاخر يدير، انا حمرته هكا ونديرو هكا المرقه ولا شوف ما شاء الله. شوفوا خواتاتي هذا هو الطبق تاعي اليوم تاع فطوري. ان شاء الله يعجبكم وتجربوه وتكتبوا لي في ال commentaire وتقولوا لي جربناه.